السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم عزيز الرشيدي من دورة فصل عاشرة. عندنا واحد الجهاز سوني سي 5303. المشكل ديال لاباري فوتو، يعني ملي كنديروا له لاباري اللي تلاحظوا فهو كما كتشوفوا كيقول لك غير موجودة، رغم أن الكاميرا فهي موجودة. قمت أول شيء قمنا بتغيير الكاميرا، ولكن نفس المشكل. الآن غادي نحاولوا أننا نقوموا يعني بتتبع المسارات ديال الكاميرا، أو على الأقل غادي نبداو في المحيط ديال الكونيكتور، يعني بالقياس ديال القطع اللي هي موجودة ونشوفوا. لأننا حاولنا نبحثوا على المخطط ديال التليفون اللي غادي يسهل علينا بكل بساطة أننا نوجدوا الحل، ولكن غير موجود. وحاليا مهم احنا غادي نحاولوا أننا نقوموا معاه بتجربة ونكملوا على الله. طيب نكملوا. نحاول نجيبوا الافوميتر ديالنا وغادي نقوموا بالنزع كذلك تعامل. كما كنشاهدوا هنايا فهذا هو كونيكتور ديال الكاميرا. الكونيكتور ديال الكاميرا فكما كنلاحظوا كاين هنايا عده فلترات وكذلك مكثفات مقاومه. يعني بالنسبه للفلاتر غادي يكون عندنا مشكل ديال يعني غادي يكون واحد كما كنقولوا كيقوم يعني بالتخلاط ديال الالوان، او كيكون بحال المرموز. يمكن يكون هما الاسباب ديالهم من بين الاسباب، ولكن بالنسبه للحاله ديالنا دابا الان اللي هي ديال غير موجوده، فغادي يكون يعني فولت من الفولتات الامداد اللي هي كتمد بها الكاميرا. يعني بني كنذكروا هذه المساله هذه، فانا غادي نحاول اني نوضحها بشكل يعني اوضح. غادي يكون يعني عندنا مكثفات، او يعني الاغلبيه هي مكثفات اللي كتسبب لنا في هذه المشاكل بحال هكذايا، وكذلك عندنا مقاومات اللي هما كما كنشاهدوهم. دابا حاليا حنا ما واجدش عندنا ما كيتواجدش عندنا المخطط، فغادي نحاولوا اننا نتعاملوا معاه، يعني نتعاملوا من الاول حتى التالي ونشوفوا. بسم الله. غادي نحاول انني نوقف هكذا ونشوفوا كذلك. هذا مزيان، هذا كيبان مزيان كذلك مزيان. هذا مقاومات مزيان بزاف. هذا كذلك مزيان. قمنا يعني درت له يعني قبل ما تجي نتعامل حاولت اننا هذا ما عطينا ولا شيء. هنا كنلاحظ ان هذا المكثف هذا اول شيء يعطيني البازا، ولكن هنا كيعطيني ما لا نهايه. هذه المنطقه هذه باللي ما كتعطينا ولا شيء. هذا مزيان كذلك، هذا مزيان. المكثف مزيان. لا، هذا حتى هو عندي هذا المكثف الصغير عطيني ما لا نهايه، وكذلك هاد جوج ديال المكثفات هادو فهو نورمالمون راه خاصو يعطيني يعني بازار، يعني مادام انني واقف على الارض يعطيني جهه فيها بازار وجهه يعطيني فيها قيمه. هنا كما كنلاحظوا انتم كتشوفوا، نشوف واش باين لكم بعدا ولا غير واضح. او انه غير واضح. نشوف كما كتشوفوا انني واقف، هنا عطاني بازار، ولكن من هذه الجهه ما عطاني ولا شيء. كذلك
هذا المكتف الصغير هنا ما عطانيش ما لا نهاية، كذلك هنا عطاني مازال. فالمسألة يعني في هذه يعني كيدخلني الشك هنايا أن هاد الجوج يكون يعني من بين الأسباب اللي هي مسببة لي في العطل. غادي نحاول نشوف إلا بانت لي يعني يعني بالميكروسكوب غادي نشوف واش هاد المكتف بعد الصغير اللي هو كنظن راه كاين واحد الرجل اللي هي ماشيه ليه، غادي نشوف واش بعدا دايزه ليه ولا لا. ولو انها تكون دايزه ليه ف المنطقه ذلك نعم انا دايزه ولكن هنا ما عطانيش يعني باش انه ما يعطينيش قيمه الا وكاين شي حاجه اللي هي ما واصله ليش صراحه. يعني واخا هكذا كيبقى دخلنا الشك ان هاد جوج قطع بالمسببات ديال هاد العطل ديال الكاميرا. واخا غادي نحاول انني نقوم بعمليه اخرى ونرجعوا ان شاء الله. نرجعوا من بعد ما قمنا يعني بالبحث على المخطط كما قلنا والو ما لقيناش. الحاله الان دابا شنو غادي نكون، يا غادي نحاول نبحث على يعني واحد البورده اخرى او كارت مير اخرى اللي غادي يمكن لي ناخذ منها يعني المسار ديال هاد المكتف اللي انا اصلا يعني عندي شك فيه انه يكون هو من بين الاسباب. السلام عليكم ورحمه الله. كما قلنا من بعد ما لقينا بورده اخرى اللي قلنا من عند واحد الاخ الفاضل الله يجازيه بالخير عطانا، يعني خديت شفت المسار اللي هو مقطوع، فبين المسار لقينا انه ماشي من هنا. هذا المكتف الثاني هنا فهو مقطوع. طيب الان دابا الحاله اللي غادي نحاول نقوم بها هو انني غادي نقوم بعمل بريدج من هذه المنطقه لهذه المنطقه هذه ونشوف على الله واش غادي يكون، يعني واش هو النيت اللي شكيت فيه في الاول او لا. نقوم بعمل بريدج من تلك المنطقه لهذه المنطقه ونشوفوا ان شاء الله. غادي نحاول انني نقاد سلوكات البريدجات ونرجعوا ان شاء الله. بسم الله. من بعد ما قمنا يعني بعمل بريدج يعني من هذا المكتف كما كتشاهدوا هنا، ربما يكون واضح دابا هكذا. نحاول انني نوضح لكم بالشكل. درنا بريدج المكتف الثاني هو هنا لهذا المكتف اللي هو جهه الكاميرا، ما عرفت واش يظهر ولا ما كيظهرش هنايا جهه الكاميرا. طيب دابا غادي نقوموا بالتيست ونشوفوا على الله. نركبوا الكاميرا هي الاولى، نقوموا بالتيست، عاد نجمعوا التليفون يعني الا ما كانش خدام داك الساعه نشوفوا شنو هو السبب ديالو، واش حنا داك التخمام اللي خممنا فيه يعني واش هو هذاك ولا لا او لا. طيب بعد ما قمنا بتركيب الكاميرا نحاول انني نقوم تيست الجهاز. اوكي نشوف الله. بسم الله. الحمد لله كما كتشاهدوا هو اشتغل. هذا هو البريدج اللي قمنا بالعمل ديالو. ثم نزيد نشوف اذا الاضاءه باش تكون واضحه اكثر. نعم البريدج من هذا المكتف كما كتشاهدوا هنايا. المكتف اللي كنت نتكلم عليه هو اللي من تحت هذا الجهه اللي من الخلفيه ديال الكاميرا، وكما كتشوفوا هو كيشتغل. الحمد لله والشكر لله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.